والشيف راني نشوفك مقلق، لا الخير. رانا في مصيبة كبيرة، إذا ما فريناهاش راهي رايحة العشيرة تاعنا تدمر. أعطينا مشكل بالك نلقوا لك الحل. فينا دين كبير من الزعيم الكبير، لازم نخلصو قبل وقته. كاين حل الشيف. شاك تقول؟ قدم. كما تعرف الشيف تجارة الأعداء راه غالية شوي. على ما نخطفوش الطفل صغير من الطريق ونبيعوا الأعضاء تاعو ونخلصوا الدين تاعنا. هذه كاع ما جات على بالي. شيف سهلة هذه. كيفاش سهلة؟ قدم. شيف عندي واحد صاحبي ماهر في سرقة البز، عيطوا له سرقون، كان عيطوا له يساعدنا. وهذا سرقون ثقة؟ C'est bien sûr chef، ثقة. الو. لاباس الحمد لله. وكتاش؟ راني هنا في البلاد. اوكي. امشي يلا في الساعة، امشي في الساعة، يلا امشي في الساعة، امشي يلا. أنا نمشي، أنا نمشي. ايه امشي في الساعة، امشي يلا يلا في الساعة، قاعد تمشي بلا عقل. السلام عليكم. وعليكم السلام. الله يعاونك. امشي في الساعة، امشي، انا نعلم فيك باش تشري الخبز وانت قاعد تعطيك، طلعتها ليا بعد اليوم والله. الو، اك واجد؟ وين راح هذا؟ وين راح زكريا؟ وين مشى من؟ انا خليته يمشي ورايا دركا مكان. وين راح؟ راحت. وين راح؟ وين راح؟ وين راح؟ وين راح؟ الو، داك زكريا جا للدار؟ ما جاش والو ولا الخير. لا تسقسي عليك تمشي. السلام عليكم. وين كنت؟ واش تفهمنا؟ قبل ساعة تكون هنا. كنت في الدار الشيخ، عندي سؤال. هو الشيخ جماعة وين؟ واش دخلك؟ بعتهم في مهمة. جيبوه. اربطوه ودخلوه الحبس. كدرعي كدرعي. واش الشيف هذا كنديرو هذاك؟ دخلوه. نوحي يدك عاد بعدني الهي. بعدني الهي. الو ميدو، واش الحالة؟ هلا الطفل وضل ليا من راني كنت معاه والله لا كنت خليه ورايا ونمشي ما تعرف حتى وراه. اجري اجري يلا في الساعة طولت، يلا اجري. اهلا اهلا، واش الحال؟ لاباس؟ كيش راه هذا؟ هذا الطفل راه متوضل لي منك، كنت نمشي انا وياه حتى ما لقيتوش، حوست عليه كاع ما لقيتوش. صبر ديك نشوف في الساعة. الجماعة درك نشوف. ايه يلا يلا في الساعة، انا تقلقت انا بعد درك. يلا يلا. الو واش محمد؟ واش الاخبار؟ واحد صاحبي راه خوه راه راح له. اجري يقول له يلا هنا في الساعة بعد والله لا الطفل وضر. قول له يلا هنا. او جا راه وين جا؟ السلام عليكم. السلام عليكم. احكي لنا كيف صار. انا كنت نمشي منا وكنت داير الكاس ديال القناة، طليت ورايا لقيت الطفل ما كان، حوست منا ومنا ما كانش كاع. صبرت شوف. هادي ما تكون غير في عائلة العشيرة، اثنين رايحين يذبحوا خوك ويبيعوا أعضاء نتوع. كيفاه رايحين يذبحوا؟ كيفاه هذا؟ وين راهم؟ وين راهم؟ ندرك نروح لهم في الساعة. وين راهم؟ الصبر ما تقلقش، راح نعيطوا للجماعة ونبعثوا لهم جاسوس ونجمعوا عليهم. يلا يلا. خبر الجماعة باش الليلة تدور المشار وتقطعوه فوق جبال. OK chef. لازم نخبر الجماعة في أقرب وقت. نوض نوض. اطلقني اطلقني، شكون نتايا؟ اطلق، شكون نتوما؟ اطلقوني، اطلق اطلق، شكون نتايا؟ اطلق. بعد عليه بعد عليه، انت يا خويا انت هو. اشنقوه. هذا جزاؤك يا سارق الفراغ. السلام عليكم. وعليكم السلام. اسيدي انا تفاهمنا على الوقت، كيفاش هذاك مطولت واسي؟ يا ودي عطلنا الطفل في الطريق، عارف ليه. اما انت واجدة؟ انا من الزعيم الكبير. يلا سرحني هاك. تبعوني. جو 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 جو. اجري اجري يلا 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 ميدو يلا تحرك. روح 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 روح. الارض اقبض الارض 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 اهبط الارض. واش متأكد بلي راهم هنا؟ متأكد ايه؟ واش كاين؟ شوف شوف راك تشوف فيه هو ميز علو واقع تشوفه. راني نشوف فيه. اقتلو اقتلو اقتلو. يلا هنا يلا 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 هنا ميدو على قوش. يلا اجري اجري ازرب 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 اجري الطقوس اجري. هار بهار. اقبض اقبض من هنا. يلا تحرك اجري تحرك على قوش. اقبض اقبض. ها وين؟ يلا يلا ميدو تحرك يلا اجري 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 الطقوس اجري. روح روح اقبض. سرقون، واش الحالة؟ وراك والله راهي تزعقات. يا لطيف، الدباح قتلوه، مات والله مات. إيه درك ارواح صاحبك داك معاك. إيه ارواح درك يا دري تزعقات الحية، والله لا راهي دروبلت كاع. إيه ارواح رانا نتسنوا فيك. البلاصة اللي تهمنا عليها في الجبال إيه تاع ابو زيد، انا تم. هي ارواح ازرب والله راك طولت. الحق الحق الحق، يلا الحق اجري، يلا يلا يلا. اقعد تك هيك ميدو. مات مات. اقبض يلا. موت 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 موت. صاحبي اك لاباس عليك؟ والو نعم. زكريا.